أهلا بكم. هكلمكم في الفيديو ده عن واحدة من أحدث وسائل منع الحمل، غرسة منع الحمل أو زي ما بنسميها شريحة منع الحمل إمبلانون. في دقايق سريعة هنعرف كل شيء عن شريحة منع الحمل اللي بيتم غرسها تحت الجلد، هنعرف مكوناتها وطريقة عملها، وهنتعرف على سعرها ومميزاتها وعيوبها وازاي بتتركب والوقت المناسب للتركيب، وايه هي الحالات الممنوع فيها استخدام شريحة منع الحمل الهرمونية. قبل ما ابدأ عايز اعبر لكم عن شكري وامتناني لثقتكم ودعمكم الدائم لشخص المتواضع، وسعادتي للزيادة المستمرة في المشاهدات واعداد المشتركين في القناة، وربنا يقدرني واقدم لكم محتوى محترم وجيد ينال اعجابكم على الدوام. ويلا بينا نخش في الموضوع. إمبلانون NXT أو نيكسبلانون هي إحدى وسائل منع الحمل الهرمونية اللي صلاحيتها الطويلة وسهولة استخدامها خلتها واحدة من أهم الوسائل المفضلة وأكثرها استخداما لدى السيدات خلال الفترة الأخيرة، رغم عدم توفرها حتى الآن في بعض الدول العربية. وهي عبارة عن شريحة مرنة مصنوعة من البلاستيك الرخو الهلامي صغيرة الحجم، طولها 4 سم وعرضها 2 ملم زي عود الكبريت بالظبط، وهي معدة للاستخدام تحت الجلد فقط. الشريحة دي مش بيتخزن عليها معلومات أو بيانات، لكن بيتحمل عليها هرمونات بيتم إطلاقها بشكل تدريجي داخل الجسم، وبتستمر فعاليتها لمدة 3 سنوات. التركيبة: غرسة منع الحمل الهرمونية بتحتوي على 68 ملي جرام من هرمون إيتونوجستريل، وهو واحد من عائلة هرمون البروجستين، ومتوفرة في بعض الدول العربية ومنها السعودية، وموجودة على هيئة علبة بتحتوي على شريحة واحدة داخل أداة معدة للغرس تحت الجلد، وسعرها 445 ريال. وقد يبدو سعرها غالي شوية، لكن مع حسبة بسيطة وكونها بتستمر في منع الحمل لمدة 3 سنوات فهي تعتبر أكثر توفيرا من الحبوب. الشريحة تحفظ في درجة حرارة الغرفة أقل من 30 درجة مئوية بدون تجميد أو تعريض للحرارة. طريقة عمل شريحة منع الحمل الهرمونية: زي ما قلنا الشريحة بتقوم بإطلاق كمية صغيرة من الهرمونات بشكل تدريجي داخل الجسم. الكمية دي بتعمل عبر 3 محاور. المحور الأول هو منع تكوين البويضة وخروجها من المبيض. المحور الثاني هو تقليل سمك بطانة الرحم، مما يقلل من قدرة الرحم على استقبال البويضة المخصبة وبالتالي منع حدوث الحمل. أما المحور الثالث فهو مضاعفة لزوجة المادة المخاطية التي يفرزها عنق الرحم، مما يصعب حركة الحيوانات المنوية ومنع وصولها إلى البويضة لتخصيبها. مميزات شريحة منع الحمل الهرمونية: أولا نسبة الفاعلية العالية، وبتصل نسبة فعاليتها إلى 99%، وده يعني إن ما بين كل 100 ست هيقرروا استخدام كبسولة إمبلانون لمنع الحمل أقل من سيدة واحدة قد تصبح حامل، مع العلم إن مفيش وسيلة منع حمل فعالة بنسبة 100%. ثانيا سريعة المفعول، وبيبدأ مفعولها خلال 24 ساعة من التركيب، لذلك يجب عدم حدوث الجماع قبل مرور 24 ساعة من التركيب. ثالثا ممتدة المفعول، زي ما قلنا بتستمر فعاليتها لمدة 3 سنوات. رابعا لا تؤثر على الرضاعة الطبيعية، وهذا يعني ان اي سيدة مرضعة تقدر تستخدمها بأمان. خامسا استعادة القدرة على الإنجاب، حيث أنها لا تؤثر على الخصوبة في المستقبل، وتصبح السيدة مهيئة للحمل بعد أن تتم إزالتها مباشرة، حيث يبدأ التبويض بعد 3 أسابيع دون تأخير مثل بقية موانع الحمل التي قد تستغرق عدة أشهر. سادسا شريحة منع الحمل الهرمونية تقلل من إصابة السيدة بالتهابات الحوض على عكس موانع الحمل الأخرى مثل اللولب. سابعا وأخيرا الشريحة مريحة، بتركبيها وتنسيها، على عكس الحبوب المزعجة واللي لو نسيتيها يوم واحد بس ممكن يحصل حمل. طريقة التركيب: تعتبر بمثابة عملية جراحية صغيرة بيتم تركيبها بواسطة الطبيب بسهولة تامة تحت الجلد في الجانب الداخلي أعلى الذراع بمسافة من 6 ل 8 سم فوق الكوع، وبيتم تركيبها في الذراع الأقل استخداما. يعني لو سعادتك بتستخدمي ايدك اليمين هنركبها في الشمال، ولو بتستخدمي الشمال هنركبها في اليمين.
التركيب بيستغرق دقيقة واحدة بس ومش هتحس بأي حاجة، مجرد شكة كأنها حقنة عضل. أما نزعها فبيستغرق 3 دقايق. بعد غسل وتطهير المكان بنحقن 2 مللي ليدوكاين كمخدر موضعي، وبنشد الجلد أثناء تركيب الشريحة. بعد تركيب الشريحة الطبيب هيطلب منك تتحسسيها، وبعدها بنقفل الجرح ونركب ضمادة ونلف رباط ضاغط حول الذراع يتم إزالته بعدها ب 24 ساعة. وممنوع العبث بالشريحة حتى لو حسيت بحكة أو وخز خفيف خلال أيام من التركيب. الوقت المناسب لتركيب الشريحة الهرمونية: الوقت المناسب هو الأيام ال5 الأولى من الدورة. أما بعد الولادة فلو كنت بترضعي فبيتم تركيبها في الأسبوع السادس بعد الولادة، وإذا ما كنتيش بترضعي فبيتم تركيبها في أي وقت في الأسابيع ال6 الأولى بعد الولادة. أما بعد الإجهاض فبيتم تركيبها في الأيام ال7 الأولى بعد الإجهاض. وإذا كنت بتستخدمي حبوب منع الحمل المركبة فبيتم تركيبها في اليوم الأول لبدء الشريط الجديد. أما لو كنت بتستخدمي حبوب منع الحمل أحادية الهرمون الخاصة بالرضاعة فبيتم تركيب الشريحة في أي وقت. عيوب الشريحة الهرمونية: أكيد فهمتوا من كلمة هرمونية إن ليها نفس الأعراض الجانبية اللي بتسببها الحبوب، واللي من أشهرها وأهمها زيادة الوزن، واضطرابات الدورة الشهرية المتمثلة في انقطاع الدورة الشهرية لفترة طويلة، وعدم انتظام الدورة الشهرية في حالات قليلة، ونزول بضع قطرات دم أو النزيف المتقطع خصوصا في الشهور الأولى من تركيب الشريحة، الصداع ووجع الراس والدوار والعصبية وتقلب الحالة المزاجية، والشعور بألم بسيط عند لمس الثدي. متى يمنع استخدام الشريحة الهرمونية؟ يمنع استخدام الشريحة الهرمونية إذا كنت حامل بالفعل، وإذا كانت السيدة تعاني من ارتفاع في ضغط الدم أو أي مرض في القلب، وإذا كانت السيدة تعاني من جلطة في السابق أو أي مرض له علاقة بتجلط الدم، وحالات الإصابة بسرطان الثدي أو نزيف مهبلي غير معروف سببه، والإصابة بمرض نشط في الكبد زي تضخم أو ورم في الكبد والالتهاب الكبدي الوبائي. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، ولو عندكم أي أسئلة أو استفسارات اكتبوها في الكومنتات وهرد عليكم فورا. دمتم في أمان الله ورعايته. سلام.